صباح الخير. انت سجل عمرك وانت تشاخر، سجل عمرك وانت تشاخر واسمع. يا الله يا اخوك جننت. احنا ما خلصنا من ذا الموضوع. ترى شغلنا ده. شلون شغلكم؟ ما يقرق ما مخلينا واحد حتى يرتاح في غرفته. شو غرفته هبال ذا؟ قم غرفتك هناك عند ولد عمك، قلت لك قم خذها هناك، بعدين سووا له عمليه يا اخي في خشمه ذا ولا يريحونه منه يا اخي. يشخر كثير. واو انا ودي تسوي فخره تحط الجوال عندنا وتطلع، تعرف مثل ذوليك اللي يحطون جوالات حياتك حتسمع اصوات. حتسمع اصوات ما تسمع. شفت كثر اللي يشاخرون، شفت كثر اللي يشاخرون بالعالم، اتحدى ينافسهم هذا الرجل. المركز الاول على طول. مو بالمركز الاول، ها نوبل على طول. خذاها يعني يشخر كثير. هو يقول انا شاخر. يقول انا يا اخوي يوسف، تحمل كلها يعني يومين وتحمله معليش. يومين تحملت تحمله. تعال شام ريحة انا بيض يا ابوي. السالفة في خيانة في كون يا ابوي. شامي بيض شام جويع وبيض. راح المطبخ. راح المطبخ. يا اخي هذه الاشكال انا ما قصدك. ها كنا غلط. انا احس انه في غلط، احس انه شوي اخوي. يلا ايش فيك واقف؟ سكر باب. لا يا ليت تمسك الباب. انا اجيب عبد الله بس. انا اجيب عبد الله بس. في بيض خلنا نروح ناخذ بيض احسن. طيب في شيء اسمه غسيل وجه، ان الناس لما تصحى تغسل وجهها اول. سمعت في هذه ولا ما مرت علي ذي؟ اشغال ولد عمي كذا زعيم. يلا روح بغسل. اي راح غسل حبيبي راح. وبعدين انت لابس اسود 24 ساعة ليه؟ ده حق القهوة ترى مو على طول. انت ما شفتك الا بالاسود، انا ما تظل الا بالاسود. بس وبدل جينا نطلع. لا والله لاني انا عارف ترى سوالف الاسود. اسألني. ها اول شنو؟ اسود عشان ما في شيء يبين. اول ما البس الاسود. وتراك انت شاطر في ذا الموضوع، وكل واحد لان ترى هذا رايح فيها يعني. تراني مو بمتين حيل. إيه. والله جسمي مثالي اعتبر. لا والله جسمي مثالي. راح حبيبي راح حبيبي مثالي راح. ايوه صباح الخير. جود مورنينج يا عمي ماجد. يا هلا يا مرحبا. خلصت لفة؟ لف العالم كله. يا بختك يا اخي، يا بختك اذا الشغل هذا شغلك، هذا اللي كل يوم في مكان، ويوم في البرازيل، ويوم في امريكا، ويوم في ايطاليا، ويوم مدري وش، ويوم في تركيا، عشان كذا. وش ذا الشغل الزين؟ علشان نجمعك مع المتابعين. وش ذا الشغل الزين يا عم ماجد؟ لازم نتعب علشان عم يقول المتابعين ان شاء الله ينبسطوا. ما شاء الله ما يحتاج. انت خلاص انت دخلت قلوب العالم، لانك انت قاعد توفر لهم الشيء اللي هذا. ما في ما شاء الله الحين مكان وبيت يخلى من. اذا هم راضيين عنا احنا بخير. ادخل غرف بتلاقي الدنيا كلها شنط وجزم باتونيا. ولا وقمشه الحين هذا الحين قماش بعد باتونيا. ما شاء الله في كم جزمة احنا كلنا بحاجتهم. شنو بحاجتهم؟